من أداء الخادم الرافضي حميد أبو شجاع السهيلي. ولدت أمي ما أخون زنادي، ما أخون زنادي. عالعراق تريد تسأل عالعراق، بين البغدادي ورفعت راسنا نسحق الداعش نطلع من العراق. احنا حراس الوطن حراسنا، احنا حراس الوطن حراسنا. احنا من نطب نسوي المستحيل، احنا ولد الملح يسمونا، احنا من الخعلي نطب نفوت نسحق الداعش نفقس عيونه، نسحق الداعش نفقس عيونه. من أداء الخادم الرافضي حميد أبو شجاع السهيلي. نسحق الداعش نطلع من العراق، احنا حراس الوطن حراسنا، احنا حراس الوطن حراسنا. تشهد كل الناس انا ابن العراق، انا ابن الوطن ثابت ساسي، انا ابن بغداد ابن كرخ الجنوب. ولدت امي ما اخون زنادي، ما اخون زنادي. الإشراف العام الرافضي شاكر الجبوري. رفعت راسنا نسحق الداعش نطلع من العراق، احنا حراس الوطن حراسنا، احنا حراس الوطن حراسنا. نحرق الدنيا اذا نمسي العراق، شياب اطفال وتد كل ناسي. على قالة احمد الزرقاني، على قالة احمد الزرقاني. والشيعية حكومتنا راية على رايتنا، والشيعية حكومتنا. هندسة الصوتية والتوزيع الخادم حمزة جابر. نحرق الدنيا مس العراق، نحرق الدنيا ذا المس العراق، شياب واطفال وتهت كل ناسنا. نحرق الدنيا ذا المس العراق، شياب واطفال تهت كل ناسنا. احنا هالكرخ الجنوب ابطال ثوريه، صرنا على داعش بصاله عراقيه. عالعراق تريد تسأل عالعراق، بين البغدادي رفعت راسنا نسحق الداعش نطلع من العراق. احنا حراس الوطن حراسنا، احنا حراس الوطن حراسنا. عيوني والله اليوم وسهرا للصبح يبدا يطقن داعش ورجاله. احنا ابطال وزلم تدرونه، احنا والكل بالحواي يعرفونه، احنا والكل بالحواي يعرفونه. عالعراق تريد تسأل عالعراق، بين البغدادي رفعت راسنا نسحق الداعش نطلع من العراق. احنا حراس الوطن حراسنا، احنا حراس الوطن حراسنا. عالعراق تريد. الهندسة الصوتية والتوزيع الخادم حمزة جابر. أداء وكلمات الخادم حميد أبو شجاع السهيلي. الكورال والمؤثرات الكورالية السيد علي النعيمي وأحمد السلطاني. الإشراف العام شاكر الجبوري. المونتاج والتنفيذ حميد السهيلي. ويهدى ثواب هذه القصيدة إلى شهداء الجيش العراقي. الموزع الشبكي حميد أبو شجاع السهيلي.